السلام عليكم متابعينا، اهلا وسهلا بكم. مثل ما تشوفون، اليوم غرفة ام ستة ابواب، طابقين، الصبغ مالتها off white باللون الطوخ، off white باللون الطوخ، يبدي كنتور. عندنا ستة ابواب، طابقين. عندنا اول باب، باب الاولى، بفوت عيالي. باب سرقي وباب قفل، تطعيم رصاصي، الكيبون ذهبي. عندنا بابتين هنا، عندنا بابتين، ابواب الوسط. عندنا تعلاقة، بوري تعلاقة. بابتين الأخيرة مال الكنتور رفن. الزاوية متر بارتفاع 270. الزاوية تتكون من بابتين، بابتين جوا، بابتين فوق. الزاوية تتقطع رف تعاليق مال ملابس. شرباية، الدوش بتكون رصاصي، كوميديات، نجار نجار. هاي ثابتة الديكور. شازلون، مخزن، شازلون مخزن، بالإضافة للوجه التطعيم. كومتي همات بمجرين، كومتي عندنا الميز تواليت. الميز تواليت يكون من مراية مدرجة. عندنا باب مغناطيس، النجر والنجر، باب مغناطيس، بالإضافة للطابورية مالتها. عندنا ميز جزامة حسب الطلب. عندنا باب مغناطيس، هاي راح تكون فارغة. نجارة عمار الرماحي، شغل عراقي تزقام، النجف الأشراف، ناحية الحيرة. 078 30 88 68 36.